السلام عليكم. اليوم غنشوفو ان شاء الله ثنائي القطب ار سي، وغنشوفو كتلخيص فقط. نشوفو شحن مكتف ثم تفريغ مكتف. شحن مكتف بمعنى استجابة ثنائي القطب ار سي برتبة توتر صاعدا، وتفريغ مكتف يعني استجابة ثنائي القطب ار سي برتبة توتر نازلة. قبل ما نشوفو هاد الظاهرتين نذكرو أولا بثنائي القطب ار سي. يتكون من مكتف، والمكتف يتكون من صفيحتين أو نابوسين متوازيتين يفصل بينهما عازل استقطابي. هاد الصفيحتين إحداهما تحمل شحنة كي A والأخرى تحمل شحنة كي B. الدور ديال المكتف فقط هو تخزين كمية من الكهرباء أو طاقة كهربائية نرمز لها ب E نستعملها عند الحاجة. هاد اللابوسين قلنا يفصل بينهما عازل استقطابي. كلمة عازل في الكهرباء معنى لا تسمح أو لا يسمح بمرور التيار الكهربائي، لكن استقطابي يعني يستقطب الإلكترونات من لابوس نحو الآخر. مثلا اللابوس يحمل شحن موجبة، أثناء شحنه تنتقل الإلكترونات من هنا إلى هنا في هذا المنحى، وبالتالي يتم شحن المكتف حتى يصل إلى نظامه الدائم، ويصبح فرق التوتر هنا مساوي لفرق التوتر للمنبع. هادشي كامل غادي نشوفوه في شحن مكتف. قلنا المكتف يتميز بمقدار اسمه سي، نرمز له بالسي وهي سعة المكتف. هناك علاقة تربط ما بين شدة التيار E والسعة C والشحنة Q، وهي أن E هي دي دو Q على دي تي، يعني اشتقاق الشحنة مرة واحدة بالنسبة للزمن. كتذكير فقط في الرياضيات نأخذ الدالة المشتقة اف بريم. هاد بريم هادي في الفيزياء هي ديريفي بالنسبة للزمن، فاف بريم دو اكس في الرياضيات يمكن كتابتها لا ديريفي دو لا فونكسيون اف بارابور ا اكس. دي على دي دو اكس في الفيزياء عندنا دي على دي دو تي، يعني المشتقة الأولى ديال الشحنة كي. إي هي لا ديريفي دو كي على دي تي، ثم يو سي التوتر بين مربطين مكتف، يو سي ما هو إلا كي على سي، ما هو إلا كي على سي. كي هي شحنة المكتف، و سي هي سعة المكتف، ووحدتها في النظام العالمي للوحدات هي فاراد. قلنا يو سي هي كي على سي، و إي هي دي دو كي على دي تي، وبالتالي من هنا فإن كي هي سي جدار يو سي، وتصبح إي هي لا ديريفي
بالنسبة للزمن دي على دي دو تي عوض كي غنزلو سي فوا يو سي. رجعوا الرياضيات ألفا فوا اف بريم هي ألفا فوا اف بريم. تكون عندي شي عدد ثابت لا داعي لاشتقاقه، فقط كنخرجو الاشتقاق عطينا سي لا ديريفي بالنسبة للزمن ديال يو سي دو تي. إذن حتى هادي نحتاجوها. ثم ار هي لا ريزيستانس ديال ذات الموصل أومي، ووحدتها في النظام العالمي للوحدات هي الأوم. فقط كنستعملو ار لحماية الضرر من سور شارج. إذا نرجعو للشحن المكثف، معنى هذا المكثف هذا الدور ديالو يخزن طاقة كهربائية نستعملها عند الحاجة، وبالتالي غادي نحتاج أن نشحن هذا المكثف. إذا قلنا R هي لا ريزيستانس ديال الموصل الأومي، فقط نستعمل هذا الموصل الأومي في الدارة لحمايتها من التلف أو سور شارج. إذا نبداو على بركة الله ونشوفو شحن مكثف، يعني استجابة ثنائي القطب RC لرتبة توتر صاعد. دارة الشحن غنحتاج فيها مولد مؤمتل. مولد مؤمتل، الفرق ما بين مولد مؤمتل والمولد غير مؤمتل كيف كنعرفو بالنسبة للمولدات كيتميزوا بقوة كهرومحركة E والمقاومة الداخلية R. بالنسبة للمولدات المؤمتلة فإن R تؤول إلى الصفر، وبالتالي التوتر بين مربطي هذا المولد هذا فقط هو قوته الكهرومحركة، ووحدتها في النظام العالمي للوحدات هي الفولت. غنحتاجو قلنا المولد مؤمتل قاطع التيار ك مفتوح عند اللحظة T تساوي صفر، ثم مكثف سعته C وموصل أومي مقاومته R. جيد. إذا عند اللحظة T تساوي صفر، عند T تساوي صفر هذه تسمى الشروط البدئية. وعندما نقول شروط بدئية يعني عند اللحظة T تساوي صفر كان المكثف مفرغا. المكثف كان مفرغا بدئيا. كلمة كان المكثف قلنا مفرغا بدئيا بمعنى أن الشحنة بين مربطي عند اللحظة T تساوي صفر، يعني أن التوتر في تلك اللحظة يساوي الصفر. جيد. هذو هما الشروط البدئية. عند اللحظة T تساوي صفر نغلق قاطع التيار، وبالتالي نقوم بعملية تسمى توجيه الضرر، يعني نريو منحى انتقال شدة التيار وكذلك منحى التوترات بين مربطي كل مستقبل. UC هو التوتر بين مربطي المكثف، و UR هو التوتر بين مربطي الموصل الأومي. وبطبيعة الحال للمولد المؤمتل التوتر منحاه هو منحى شدة التيار، ونرمز له ب E هو القوة الكهرومحركة. الآن السؤال اللي كيطلب لنا في
الامتحان هو وجه الضرر. قمنا بتوجيه الضرر، يعني ورينا منحى شدة التيار ومنحى التوترات بين مربطي كل موصل أم. ثانيا سنحدد، إما كيطلبوا منا تحديد المعادلة التفاضلية التي إما يحققها التوتر UC أو تحققها الشحنة Q دو تي. نبدأ بالمعادلة التي يحققها التوتر، UC. أولا نستعمل قانون يسمى قانون إضافية التوترات. حسب قانون إضافية التوترات لاحظوا أن هذا التوتر بين مربطي المولد ما هو إلا التوتر بين مربطي المكثف زائد التوتر بين مربطي الموصل الأمي، ونكتب تساوي UC زائد UR. جيد. احنا مطلوب منا هو تحديد المعادلة التفاضلية التي يحققها التوتر UC. ونرجع للرياضيات. المعادلة التفاضلية هي واحد العلاقة التي تربط بين الدالة والمشتقة ديالها الأولى أو المشتقة ديالها الثانية. إذا نحتفظ بUC وأبحث UR بدلالة UC حسب قانون يسمى قانون أوم. ماذا يقول قانون أوم؟ التوتر بين مربطي الموصلات الأمية UR ما هو إلا R في شدة التيار المارة في الموصل الأمي I. وكي شفنا من قبل I هي دي دو كي على دي تي، وتوصلنا أنها هي اي سي دي دو يو سي على دي تي. نهز هذا التعبير ديال اي ونحطو هنا اي ام في اي سي ديريفي ديال يو سي على دي تي، ونعوض في المتساوية ونجد تساوي يو سي منقيسهاش زائد R في I اللي هي R C D ديال يو سي على دي تي. يعني لقيت علاقة ما بين يو سي والمشتقة الأولى ديالها، وهذه تسمى المعادلة التفاضلية التي يحققها التوتر يو سي. جيد. هذا المقدار هذا اللي هو R سي يسمى طو، وهو ثابتة الزمن، ووحدتها في النظام العالمي للوحدات. من بعد أننا شفنا معادلة الأبعاد سنجد أن لطو بعد زمني ووحدتها هي السكند. جيد. نعوض هنا نجد تساوي يو سي زائد طو دي دو يو سي على دي تي. هذه المعادلة التفاضلية حلها يكتب على الشكل يو سي دو تي هي A زائد B l'exponentielle moins alpha T، حيث A و B و ألفا ثوابت تحدد باستعمال ألفا و A و B ثوابت تحدد باستعمال المعادلة التفاضلية،
وكذلك الشروط البدئية. كيف ذلك؟ إذا لنحدد ألفا و أ و ب باستعمال المعادلة التفاضلية والشروط البدئية. نبداو باستعمال الشروط البدئية. عند اللحظة t تساوي 0 كان المكثف مفرغ بدئيا، بمعنى أن التوتر بين مربطي المكثف في تلك اللحظة يساوي 0. هذه جبتها من الشروط البدئية. الآن لنعوض التي في المعادلة أو في الحل نجد U de t تساوي 0 هي A plus B l'exponentielle moins alpha 0 أعطيني A plus B l'exponentielle de 0 égale 0 تكافئ A زائد l'exponentielle de 0 égale 1 وبالتالي A زائد B يساوي 0 وبالتالي A moins B. وحدة. ثانيا بما أن يسيد التاء هذا التعبير هو حل لهذه المعادلة التفاضلية، أتى في الرياضيات x زائد 1 تساوي 0 x تساوي ناقص 1 حل لهذه المعادلة، يعني أن لو عوضنا x بناقص 1 سيحقق هذه المعادلة لأنه حل. هنا عطاني بأن هذا يحل هذه إذا يحققها. لنعوض تعبير يسي هنا. قبل التعويض نحتاج إلى الديريفي ديال يسي بالنسبة للزمن، والديريفي بالنسبة للزمن وتعبير يسي هو A زائد B l'exponentielle moins alpha. فالرياضيات f زائد g بريم هي f بريم زائد g بريم تاعنا هي الديريفي بالنسبة للزمن دو a زائد الديريفي بالنسبة للزمن ديال b l'exponentielle moins alpha t. اشتقاق ثابت دائما يساوي 0، وهنا عندي اشتقاق ثابت في دالة نخرج الثابت على برا في المشتقة ديال l'exponentielle moins alpha t. فالرياضيات l'exponentielle ax prime هي a l'exponentielle a 2x، أو بصيغة أخرى l'exponentielle de f de x هو f prime de x fois l'exponentielle de f de x. إذا dérivé ديال UC على dt عطينا b فوا مشتقة ديال هادي ناقص ألفا تي، المشتقة ديالها هي ناقص ألفا في l'exponentielle moins ألفا هي ناقص b ألفا l'exponentielle moins ألفا. جيد. لنعوض الآن في المعادلة التفاضلية. نجد تساوي UC تعبير ديال UC زائد تعبير ديال طو في المشتقة اللي توصلنا لها هي موان بي ألفا l'exponentielle موان ألفا تي. جيد. نعوض UC UC هي A plus P l'exponentielle moins alpha T plus tau fois moins P alpha l'exponentielle moins alpha T. تعطينا E تساوي A plus P l'exponentielle moins alpha T moins P fois alpha fois tau fois l'exponentielle moins alpha T. لاحظوا أن A ثابتة نحولها للطرف الآخر. هنا عندي عامل مشترك هو ديال B l'exponentielle moins alpha
t b l'exponentielle moins alpha t عامل لواحد ناقص ألفا فوا أو. قلنا بأن التعبير هذا هو حل للمعادلة. وصلنا لهذا التعبير النهائي. لكي يكون يساوي حل لهذه المعادلة يجب أن يتحقق الشرطان التاليان هما E ناقص A إيكال زيرو و واحد ناقص ألفا فوا إيكال زيرو qui implique que A égale E et alpha égale 1 sur O. ونرجعوا للشروط البدئيات. وصلنا بأن A يساوي ناقص B اللي هي donc P égale moins E. Donc finalement on trouve la solution sous forme UC. À la place de A حطوا E عفوا à la place de A on va mettre E et à la place de P moins E l'exponentielle moins T fois alpha alpha 1 sur O. Donc on factorise par E, on trouve E عامل واحد ناقص l'exponentielle moins T sur O. Voilà تعبير UC بدلالة الزمن عند شحن مكتف. وهذا هو الحل للمعادلة التفاضلية. الآن نقوم بملاحظة هذا UC مزياناً. غنحتاج للراسب أو راسب التذبذبات. جيد. راسب التذبذبات يتميز بمدخلين. مدخل مربط أرضي ثم المدخل YA و YB. جيد. دائما المربط الأرضي يكون مربوط مع القطب السالب. ولا رجعنا للدارة هنا عندنا القطب السالب وبالتالي يكون عندي المربط الأرضي وهنا المدخل YA أو YB لأن راسب التذبذب يمكننا من معاينة ماذا؟ تذبذبين أو توترين مختلفين. جيد. إذا على شاشة راسب التذبذب سنعاين توتر على هذا الشكل UC بدلالة الزمن. رياضيا لاحظوا التعبير ديال UC و E عامل واحد ناقص l'exponentielle moins T sur tau. À T est égal 0, on a déjà UC de 0 égale 0. Et lorsque T tend vers l'infini, UC à l'infini égale E علاش؟ لأن l'exponentielle, la limite de x tend vers moins l'infini de l'exponentielle de x égale 0. لاحظوا t يؤول إلى plus l'infini ناقص t يؤول إلى الصفر. donc ناقص t يؤول إلى moins l'infini l'exponentielle moins l'infini تؤول إلى صفر. وبالتالي UC égale E هو مقارب أفقي للدالة. هذه وحدة. ثاني حاجة الدالة تزايدية. علاش؟ لأن لا ديريفي دو UC على dt égale E fois la dérivée de هذه moins من moins تعطينا plus. donc E fois 1 sur tau l'exponentielle moins t sur tau هذه كلها positif parce que quel que soit x appartenant à R l'exponentielle de x supérieur strictement à 0 الدالة تزايدية strictement في المجال 0 plus l'infini.
هادشي علاش بان لينا في راسي بالتذبذب على هاد الشكل. لاحظوا معايا مع مرور الزمن التوتر يو سي ياخذ قيم معينه. حتى هنا نلاحظ ان التوتر يو سي اصبح ثابتا ايجال كونستون. هنا نتكلم عن نظامين، نظام انتقالي لان التوتر ينتقل من قيمه الى قيمه مع مرور الزمن، وهنا نظام دائم لأن يو سي يبقى بشكل دائم على قيمة تسمى يو سي إيكال كونستانت. هنا بالضبط هي القوة الكهرومحركة أو، وأيضا نرمز لها ب يو سي على الانفيني. شنو المقصود ب يو سي على الانفيني؟ هي التوتر في النظام الدائم. جيد جدا، يكون يو سي إيكال كونستانت. بعد تحديد يو سي يمكن أيضا تحديد مبيانيا الثابتة الطو. إذا ثابتة الطو إما أحددها مبيانيا أو تحليليا إلى أعطاني المقادير R و C كنمشي نحسبها مباشرة ونرد البال للوحدة ضروري، أو مبيانيا إلى مد ليا المماس على هذا الشكل هذا. كناخذ المسطرة ديالي ومدد المماس حتى يتقاطع مع المقارب الأفقي، وهذه نقطة التقاطع أقوم بإسقاطها عموديا. هنا هذه هي طو. إذا شنو هي طو؟ هي نقطة التقاطع مع محور ديال الزمن أو محور الأفاصيل صح التعبير. أو إذا ما عطانيش المماس، ما كانش راسك ديال المماس، تحليليا عندما تأخذ التي قيمة طو نعوض يو سي دو طو تعطينا أو عامل واحد ناقص لإكسبونسيال موان طو على طو تساوي أو عامل واحد ناقص لإكسبونسيال دو موان زان تساوي أو عامل واحد ناقص واحد على أو. وهذا المقدار هو 0.63، بمعنى أن المكتف راه تشحن فيه من يوصل الزمن تي يأخذ قيمة طو، نعرف بأن المكتف تم شحن 63% من قدرته الكهربائية. إذا نمشي نقرا ناخذ هذه جداء 0.63 ونقراها هنا 0.63 أو، ثم أمددها أفقيا حتى تقاطعها مع المنحنى وأسقطها عموديا أجد الطو. لأن كنظن أننا تمكنا نحدد الطو سواء باستعمال المماس أو باستعمال عندما تأخذ التي قيمة طو أو حسابها باستعمال R. التعبير ديالنا اللي هو R سي، غالبا كنجبدها مبيانيا عاد كنستنتج إحدى المقادير. جيد، الآن بعد ما عرفنا التعبير ديال يو سي قلنا في عند شحن المكتف هو عامل واحد ناقص لإكسبونسيال موان تي على طو. يمكن استنتاج تعبير كي دو تي اللي هي سي فوا اي سي دو تي تساوي سي فوا عامل واحد ناقص لإكسبونسيال موان تي على طو. هذا المقدار ديال سي فوا هو كيو ماكس، يعني شحنة المكتف في النظام الدائم. ونكتب عند لحظة تي تساوي 0 كانت كيو دو 0 إيجال 0 بين و يو سي دو 0 إيجال 0، ثم عندما تقول تي لانفيني يعني يو سي دو لانفيني هو يو ماكس يعني في النظام الدائم، و كيو سي إيجال كيو ماكس اللي هي سي فوا. جيد، الآن سنجد تعبير شدة التيار. دونك اي هي سي فوا دي ديال يو سي على دي تي، يعني المشتقة الأولى ديال التوتر يو سي، أو هي ديريفي ديال كيو على دي تي اللي بغينا نستعملوها نستعملو. ناخذ الديريفي ديال يو سي بالنسبة للزمن اللي هو الاشتقاق ديال او عامل واحد ناقص لإكسبونسيال موان تي على
طو او تالي تنخرج على برا عامل اشتقاق ديال واحد إيكال زيرو، اشتقاق ديال هادي ناقص واحد على طو غتنزل مع ناقص واحد هنا غتعطيني واحد على طو فوا ليكسبونسيال موان تي على طو إيكال ونعاود التعبير ديال طو اللي هو ار فوا سي فوا ليكسبونسيال موان تي على طو، وبالتالي اي دو تي هي سي فوا الاشتقاق اللي هو على ار فوا سي فوا ليكسبونسيال موان تي على طو، نختزل السي مع السي وغتعطينا على ار ليكسبونسيال موان تي على طو. بحسب معادلة الأبعاد نجد أن لهذا البعد هذا المقدار هذا وحدته هي الأمبير بمعنى هذا المقدار يمثل شدة التيار القصوية ليكسبونسيال موان تي على طو. إذا بجانب التعبير عندنا التعبير ديال يو سي دو تي. إذا عند اللحظة تي تساوي صفر اي دو صفر هي اي ماكس ليكسبونسيال دو صفر هي واحد. عند اللحظة تي دو صفر شدة التيار هي اي ماكس تكون قصوية، بينما التوتر عند اللحظة تي يساوي صفر يأخذ قيمة الصفر. في النظام الدائمي اي على انفيني عندما يؤول تي لانفيني هذا المقدار هذا يؤول إلى صفر، صفر في اي ماكس تعطينا صفر، بينما يو سي على انفيني هذا المقدار يؤول إلى صفر، واحد ناقص صفر هي واحد، واحد في او هي يعني يو على انفيني هي يو ماكس او اللي هي تخي بيان. هادو هما الشروط البدئية عند الشحن، وهذه في النظام الدائم. هنا نرجعو القوة أو الطاقة المخزونة في المكتف هي طاقة كهربائية نستعملها عند الحاجة ونرمز لها ب هي واحد على جوج سي يو سي أس اثنان. إذا حتى كتغير بدلالة الزمن، علاش؟ لأن يو سي يتغير بدلالة الزمن. إذا في النظام الدائم يو تصبح ماكس. لماذا؟ لأن يو سي في النظام الدائم يعطينا ويعطينا اي ماكس. نعود هنا اللي عندي او كاري ولا يو ماكس او كاري، إذا هذه تصبح قصوية أو طاقة القصوية في النظام الدائم وحدتها هي الجول.